الأحاديث فراجع الداخلي كتابه فرأى أن ما يقوله البخاري هو الحق والصواب. وإذا كان الترمذي يخالف البخاري في بعض الأحاديث وفي الحكم عليها، فيجوز للتلميذ أن يخالف أستاذه في أدب جم. فالأدب شيء والخلاف العلمي شيء، وقد ورثنا هذه الخلافات عن آبائنا وأجدادنا وأساتذتنا، ورأينا هذا الباب أوسع ما يكون عند تلامذة الإمام أبي حنيفة رحمه الله. فقد خالف الإمام أبا حنيفة في ثلثي مذهبه تلميذاه النجيبان الرشيدان الطيبان أبو يوسف ومحمد بن الحسن، رغم أنهما تلميذان للإمام أبي حنيفة، ولكنهما خالفا الإمام أبا حنيفة في ثلثي المذهب تقريبا. إذن الأحناف أحرار، عندهم الحرية المطلقة، هم يعرفون الأدب، يعرفون التقدير والاحترام، ولكن في نفس الوقت يعرفون كيف يخالفون وكيف ينحازون إلى الأدلة العلمية والبراهين والحجج. وذلك لأن الإمام أبا حنيفة رحمه الله تعالى إنما أمر بأنه لا يجوز لأي واحد أن يفتي بقوله إلا بعد أن يعلم مصدره، وأنه نهى أن يقلد، قال لا تقلدوني وخذوا من حيث أخذنا. هكذا كان هؤلاء العلماء الفطاحل الأجلة، لم يكونوا يريدون من الناس أن يكونوا أصحاب التبعية الخانعة وأصحاب التقليد الأعمى. وهذا ما قاله الإمام مالك وما قاله الشافعي وما قاله أحمد بن حنبل، كل هؤلاء أوصوا الناس من تلامذتهم وأتباعهم ألا يقلدوهم التقليد الأعمى، وأن يأخذوا من حيث أخذوا. وعلى كل فهذا استطراد، وأنا أريد أن أعرج على الفقه قليلا، فأقول إن الفقه أو التفقه ليس هو المعني به حسب مصطلحنا. إن مصطلحنا اليوم خص الفقه بكتب قانونية، بكتب الأحكام الجزئية. فالذي يشتغل بالقدور وشرح الوقاية والهداية وأمثال هذه الكتب هو الذي يدرس الفقه. أما الذي يدرس البخاري وسنن الترمذي وسنن البيهقي هذا لا يدرس الفقه. الذي يدرس كتب الإمام الأشعري والإمام الماتريدي هذا ليس صاحب فقه. الذي يدرس كتب بشر الحافي والحارس المحاسبي والفضيل بن عياض هذا ليس فقيها. هذا التقسيم وهذا الاصطلاح ليس هو الاصطلاح القرآني، وليس هو الاصطلاح النبوي، وليس هو الاصطلاح للسلف الصالحين. هذا الاصطلاح الذي جرينا عليه اصطلاح متأخر متخلف ضيق محدود، جرينا عليه نحن تقسيما للعلوم. والقرآن الكريم أطلق الفقه مصطلحا جامعا، فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين، ليدرسوا شرح الوقاية والهداية. هل هذا هو معنى هذه الآية الكريمة؟ ليدرسوا القانون الإسلامي، ليدرسوا البنود القانونية المتعلقة بمختلف الأحكام الشرعية. هل هذا هو المراد؟ كلا والله، ليس هذا مرادا، لأن الله تبارك وتعالى يقول إن الدين عند الله الإسلام.
فالإسلام والدين والإيمان والهدى والتقى وأمثال هذه الكلمات مترادفة من حيث المعنى. وعلى هذا استدل الإمام البخاري رحمه الله تعالى في كتاب الإيمان حيث ذكر أن الإيمان هو قول وعمل ويزيد وينقص، فذكر أن الإيمان هو الإسلام، وأن الإسلام هو الإيمان، وأن الدين هو الإسلام وهو الإيمان. القرآن الكريم عندما يطلق هذه المصطلحات يريد بها معاني جامعة إلا إذا استعمل الإيمان والإسلام في آية واحدة تقسيما بينهما وتبيينا لمعنييهما المختلفين، حيث قال تعالى: قالت الأعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم. إذن هنا فارق بين الإيمان والإسلام، ولكن في عامة الأحوال عندما يذكر الله تبارك وتعالى لفظ الإسلام إن الدين عند الله الإسلام، فهل نستثني منه الإيمان؟ يعني الدين ليس إيمانا؟ الدين هو الإسلام فقط، بمعنى الدين الأحكام، الجزئيات، القانون. ومعلوم أن الأمر ليس كذلك، وهذا ما يشرحه حديث جبرائيل المشهور، حديث النبي صلى الله عليه وسلم الذي ورد فيه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان جالسا في المسجد النبوي الشريف، فإذا بالصحابة رضي الله عنهم رأوا رجلا داخلا من باب المسجد النبوي الشريف حتى جاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم فأسند ركبتيه إلى ركبتيه ووضع كفيه على فخذيه ثم قال: يا محمد ما الإيمان؟ قال: أن تؤمن بالله تبارك وتعالى وتؤمن بكتبه ورسله وتؤمن بالآخرة والقدر خيره وشره من الله تعالى والبعث بعد الموت. قال: يا محمد ما الإسلام؟ قال: الإسلام أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت إن استطعت إلى ذلك سبيلا. قال: يا محمد ما الإحسان؟ قال: أن تعبد الله كأنك تراه فإن لم تكن تراه فإنه يراك. أسئلة ثلاثة وأجوبة ثلاثة عن الإيمان والإسلام والإحسان. وكانت هنالك بعض الأسئلة عن الساعة وعلامات الساعة. ثم عندما خرج هذا الرجل قال النبي صلى الله عليه وسلم: ردوه. فقام الصحابة رضي الله عنهم ليردوا هذا الرجل الذي خرج من المسجد النبوي الشريف فلم يجدوا شيئا. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: ذلكم جبرائيل أتاكم يعلمكم دينكم. فالدين مجموعة الإيمان والإسلام والإحسان. إذن عندما ندرس قوله تعالى: فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين، أي يتفقهوا في الإيمان ويتفقهوا في الإسلام ويتفقهوا في الإحسان. هذا هو التفقه القرآني، وهذا هو التفقه النبوي، أن يكون الإنسان راسخ الإيمان عميق العلم والمعرفة مزكى القلب ومطلعا على أحكام الله تبارك وتعالى وعاملا بها. هذا هو الفقيه. ولعله لأجل ذلك نسب الفقه الأكبر إلى الإمام أبي حنيفة رحمه الله تعالى، وهو في علم العقيدة وعلم الكلام. وأنا لا أخفي عليكم ولا أريد أن